بسكوي ساهل واقتصادي اللي كلشي كيقلب عليه، مذاق رائع جدا وأحسن من الجاهز مليون مرة. مكونات سهلة متواجدة بكل بيت، بسم الله على بركة الله. بحاجة 125 غرام ديال الزبدة، استعملت هنا زبدة خاصة بالأكل، ممكن ديروا ديال البواطة. كيس سكر فانيلا، رشة من الملح، كأس من السكر، استعملت سكر كلاصي سبيسيال. المهم 100 غرام من السكر، كنخدم الزبده مع السكر والفاني ورشه من الملح، غير بالاصابع هكا بالطريقه ديال صابلي تماما. كنخدم هكا مزيان، من بعد كنضيف بيضه فقط، ماشي بيضه كامله، البياض فقط. وكنستمر انني نخدم العناصر كلها جيدا. من بعد كنضيف ملعقتان كبيرتان من النشا اللي هي مايزينا، اللي كيخليه يجي هشيش ومقرمش في نفس الوقت. ملعقتان كبيرتان وكنخدمهم حتى هما بالطريقه اللي كتشاهدوا. من بعد كنضيف خميره الحلويات ملعقه صغيره ما يعادل 5 غرام فقط، مع الطحين اللي كيكون مغربل. الطحين تقريبا في حدود 250 غرام، ممكن اقل ممكن اكثر. المهم عبروا رابعه وكتبقاو تضيفوا شويه بشويه. كنحصلوا على عجينه كيكون القوام ديالها هكا رطب، ماشي قاصحه نهائيا وما كتلصقش بطبيعه الحال. مباشره كناخذ قطعه ديال بلاستيك، كنوضع فيها العجين في الوسط، قسمتها من النصف، خديت النصف الاول درته بين قطعتين ديال البلاستيك وكنسرحو. ديروا سمك اللي يكون متوسط، ما يكونش رقيق بزاف وما يكونش غليظ بزاف كما كتلاحظوا معايا. وكنحاول انني نقاد ديك البلاستيكه ونقلبها، وهذا هو السمك. انا الصراحه رققته، كيعجبني هكا رقيق، ما كيعجبنيش غليظ بزاف. كناخذوا اي طابع دائري مشنف عنده السنينات في الجناب. خديت هذا وغادي نقطع ندير وحده بجانب الاخرى باش ما تبقاش ليا بقايا ديال العجين بزاف، حتى نكمل هذا العجين كامل. من بعد كناخذ اي عود خشب ولا اي اداه اللي باش غادي ندير ثقب في الوسط، كديروا بهذه الطريقه هذه وحده حدا وحده، يعني بطريقه عشوائيه او منظمه لكم كامل الاختيار. او كتاخذوا اي مشط عندكم اللي كيكون جديد كديروه على العجين كامل، عاد كتقطعوا بطابع دائري. انا كنفضل نديرو هكا باش كيجيني هكا منيضر ديالو زوين ومقاد. راه حتى الطريقه ديال المشط، يعني كتضغطوا على العجينه كامله وكتقطعوها، حتى هي سهله وسريعه. كيبقى لكم كامل الاختيار. غادي ندير هكا حتى نكمل هذا القسم الاول، وكنغطيه بالبلاستيك ونديرو في شي بلاطو وندخلو للمجمد 5 دقائق. 5 دقائق فقط، غير باش كيتماسك ليا ونقدر نهز دوك الدوائر بكل سهوله باش ما يتعوجوش كما كتلاحظوا بهذا الشكل هذا. ونحطهم في الطاوه، طاوه عاديه ما فرشتش فيها الورق لان عندي فيه الزبده، ما كيلصقش نهائيا، غير يكون بشكل متباعد حيت كيتنفخ شويه في الفران فيه الخميره ديال الحلوى. وكنأكد الزبده ممكن ديروا زبده خاصه بالاكل او زبده ديال العلبه، غير هي ديال الاكل كتعطيه مذاق رائع جدا. هذا هو الشكل ديالو، ندخلو الفران. بالنسبه للحشوه انا غادي نستعمل هاد الشوكولاته هذه، هي اللي غندير في الوسط. ممكن ديروا الشكلاط مذوب كتضيفوا ليه شويه الزيت ولا اي شوكولاته من الاختيار ديالكم. ها هو الصابلي ديالي او البسكوي بعد ما طاب كيجي لون واحد. فرن متوسط درجه الحراره، النار من اسفل فقط، ديروا نار مهيله الى متوسطه، خليوه يطيب على خاطرو باش كيطيب من الداخل كذلك وكيجي مقرمش وهشيش في نفس الوقت. المذاق ديالو رائع رائع جدا. هذه هي الكميه تقريبا، عطاني شي 65 66 قطعه تقريبا. بعد ما غنلاقيهم غيوليو 33. شوفوا ما شاء الله ما كيتغيرش ليه الشكل ديالو نهائيا. ودوك بقايا العجين بطبيعه الحال اللي كتجمعوا من الجناب راه ما كتعجنوهمش، كتسرحوهم بنفس الطريقه. في كل مره كتقطعوا كديروا دوك الثقاب كتدخلوه للمجمد غير باش كتحيدوه بكل سهوله، ممكن كاع ما تدخلوش نهائيا. درت القليل من الشوكولاته في كيس بلاستيكي ولا في بوش جوطابل، وكندير واحد الكميه في الوسط وكنضغط عليه بقطعه اخرى ونحاول انني نخرجو هكا للجناب. علاش انا درت هاد الشوكولاته ديال الدهن؟ باش كتجي واحد الطبقه كريميه. اما الا درتو غير الشوكولاط بوحدو، يعني الشوكولاته بحال الكالا كيجي قاصح، غير هو خصكم مثلا نضيفوا ليه شويه الزيت ولا شويه الناباج وكتخفقوه مزيان كيولي بحال كلاصاج. هو اللي كديروا في الوسط، لاحظوا كيجي رائع جدا، احسن من الجاهز مليون مره. مكونات اقتصاديه، طريقه سهله وسريعه، كيعجب الصغير والكبير، ماشي ضروري غير الصغير، كيجي معتبر تقدموه لوليداتكم. رائع جدا.
ممتاز. هذه هي الكميه كامله كما كتلاحظوا، كيجي الشكل ديالو رائع جدا، كيجي مقرمش وهشيش في نفس الوقت. وكنأكد لكم الا درتوه بزبده حيوانيه اللي هي ديال العبار، كيجي المذاق ديالو لذيذ بزاف. وممكن ايضا ديروا زبده ديال العلبه، كيسقام عليكم اقتصادي اكثر. وهذا هو القوام ديالو كما كتلاحظوا معايا، مقرمش وهشيش ولذيذ بزاف. خليوا لي لايك وتعليق وبارطاج الفيديو. كانت معكم ريحانه كامل.